السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أهلا بكم في مقطع جديد. طبعا اليوم راح نشرح لكم شلون تحصلون على skin البايزون الجديد. طبعا لا، okay، طبعا شرحنا بالفيديو السابق كيف تحصل على skin ال shotgun بكل سهولة، اللي هي من خرائط ارض الحرب، بس هسه راح نعلمكم شلون تحصلون عليه هذا ال skin البايزون بكل سهولة. اول شي تجي تسوي room classic squad، لا، مو ارض الحرب، يرحم والديك. okay، تجي تسوي كلمة سر. okay، جوالي وطني، اصبروا علي، هسه اجيكم، بس خلينا نسوي ال room على السريع. okay، هسه شباب ثواني وارجع لكم، بس خلي اشوف. okay، هسه انا رجعت لكم. اول شي تجون دعوة. okay، راح تجي ادز صديقي دعوة. okay، بس انتقل لغادي، يرحم والديك. okay، طيب، skin البايزون موجود بهاي الرومات. okay، يعني قبل يوميا تنطيك room او 6 ساعات، فتقدر تسوي room المهمة بكل سهولة. انت راح تتعب نفسك تقول لي راح على المصنف، بس راح انطيك ملاحظة حبيبي ابو حسين. okay، دير بالك تطلع من ال room، ترى ما يحسب لك كلات. قبل شوية صورت الفيديو على اساس هذاك الفيديو بنشره، طلعت من ال room بنص ال room ما حسب لك كلات، قلت هسه يقولون كذاب، بس بعدين سويت ال room الثانية بدون تصوير، طلع انه لازم ما okay لازم تكمل ال room. okay، يلا انت جلدني، يعني تخلي صاحبك يجلدك بعدين انت تجلده والى اخره. okay، وتعطي like. okay، راح تقول لي يا مستر اسعد اني ما عندي اصدقاء العب وياهم، اقول لك عادي، ال ID موجود، هسه انا انطيك اياه، بس رجاء من تبعثولي شباب متابعيني، من تبعثولي بس اكتبولي بالتعليقات حتى افتهم انه هاي انتو تبعثيلي، لان اكو شي هواي ناس تبعثلي وادق رفض. okay، فقولوا لي انه انتو يعني او لا. تعال تعال تعال، تجلدني مو، تعال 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 يا تارك الصلاة، جاك الموت يا تارك الصلاة، ابلع. هسه انا قاعد ما اضغط هو تصوير فيديو، شنو السالفة؟ Okay، شو اللي الدرع؟ يعني انا هاي المرة انا راح انجلد. Okay، بصراحة ال skin كثير يفيد باللعب. Okay، الطخ ماله سريع، okay، ومريح باللعب. انا متأكد هذا اني اول YouTuber افهمكم شلون تحصلون على skin البايزون، لان مستحيلة يا اخي. وايضا اذا ما عندكم اصدقاء تقدرون تبعثوا لي، تعال تعال اجلدني يا معود، حيوانك. الو الشباب، تعال، انا هنا قاعد يختل، ما ادري ايش قاعد يسوي بالضبط. هسه كانت 2-1 وانا خرجت من ال room، ودير بالك تسوي هذا الشي، ترى ما تنحسب لك الله، دير بالك. وانا احلى شي قاعد اصور صار لي سنة والصوت ما يسجل، هاي احلى شي. بس انا متأكد سويت تسجيل صوت. Okay، هسه اتوقع انه انا راح اجلده. تعال تعال. Okay، اطخ له حتى يعرف انه انا هنا. تعال علاوي، هناك استلم. Okay، مونتاج هذا موسيقى لان بعد ما عندي شي احكي. يا ابن البديع على خير وإيثار، ومريم ترتوي بالحب قد بعثت ألفاظها فرحة تروى بأمطار. كذاك شيماء تسقي الروح بهجتها وتنتقي حبها من غير إكتار. كذاك شيماء تسقي الروح بهجتها وتنتقي حبها من غير إكتار. كل التباريك تجري لها وبها، كل الدعاء إلى رحمن الباري، بأن يفيض عليك الله نعمته ذرية تزدهي في دورنا الساري. كل التباريك تجري لها وبها، كل الدعاء إلى رحمن. okay، هسه انا شقد جبت؟ ثلاث كلات. طبعا كان عندي 10، هسه يصيرون 13، يعني انا كملت ال room. واذا تريدون تتأكدون، هاك حتى صارت 14، شلون؟ بطريقة ما، okay. فاذا تقولون الناس عاد كذاب، okay، تقدرون تتأكدون نفسكم انه هذا المهمة صحيحة 100%. تقدرون تلعبون room و تحصلون على السكنات. بصراحة يعني skin اسطوري هذا، skin البايزون، دق عليه بس من قرب، okay. قال ايش قد اسطوري بصراحة، يعني يستحق انه واحد يحصل عليه، وخاصة انه سكنات البايزون كثير نادرة، يعني ثلاث سكنات يمكن ما موجودة بس باللعبة. فلهنا وصلنا لنهاية الفيديو، لا تنسوا ال like والاشتراك، مع السلامة.